إنها تتجول بيننا، لكنها تتمتع بقوى تفوق تصورنا. يخدعنا أحدها بالتمويه. لدينا أفلام رائعة. يستخدم أحدها الكهرباء سلاحا فتاكا له. هذا أنقليس كهربائي. وتعود أعضاء آخر لتنمو. نصدق حين نرى 3 حيوانات ناجية عظمى. نعم. ولفهم سلوك هذه الحيوانات صنعنا نماذج افتراضية مفصلة لأجسامها، مستخدمين المعلومات العلمية الأحدث. بواسطتها سنغامر في التوغل داخل هذه المخلوقات لنكتشف ما يمنحها قواها الخارقة. انضموا إلي فيما نشرع بعملية بحث لحل الألغاز التي تحيط بقوى الحيوانات الخارقة. على هذا الكوكب مخلوقات لديها قدرات بقاء مذهلة. تستخدم هذه الحيوانات مروحة مدهشة من الوسائل الحاذقة لتفوق بعضا من الحيوانات المفترسة الأكثر فتكا في العالم من حيث الدهاء. إن مهاراتها التي تبدو سحرية تجعل العلماء يتساءلون إن كان البشر يستطيعون استخدام هذه الخدع. خذوا مثلا الأخطبوط. هذا الحيوان ماهر في التنكر. لديه طريقة فريدة من نوعها لإحباط هجمات الحيوانات المفترسة، فهو يستطيع تغيير لون جلده. يسمح التمويه للأخطبوط بالهروب وبالاندماج في موطنه الطبيعي. يستخدم الأخطبوط القدرة على أن يكون خفيا ليبقى على قيد الحياة ويزدهر في مملكة المحيطات الخطرة. هذا اختفاء بسيط، بساطة مخادعة، لكنه عمل هائل، إنجازه معقد. للكشف عن ألغازه سنغامر في زيارة الأحياد المرجانية قبالة هاواي. هيدر إليتالو وورد في مهمة للكشف عن أسرار الأخطبوط. أن تتمكن من القيام بهذا التغيير الفوري سلوك مدهش، ولا يقتصر الأمر على لون الجلد بل أيضا على ملمسه وعلى وضعيتها. وتساعد كل هذه الأمور على المساهمة في طريقتها بالتمويه في البرية. تريد تصوير عملية التمويه. إذا صورنا بكاميرا الفيديو حيوانات الأخطبوط هذه وهي تتموه، سنرى عندئذ بدقة سرعة تغيرها. انضم إليها المصور تحت الماء مايك بريكت والصياد المحلي بيرت تاناغوتشي لمساعدتها على تعقب نوع يعرف بأخطبوط النهار. اصطاد طوال حياته واصطادت عائلته على مدى أجيال، وهو يملك بالتالي نظرة الخبير تلك. معظم حيوانات الأخطبوط ليلية، لكن أخطبوط النهار فريد من نوعه لأنه يقتات في وضح النهار، بيد أنه عرضة للحيوانات المفترسة كالقروش وأسماك الراي في مياه هاواي الصافية، وهو أصبح بسبب الضرورة ملك التمويه من دون منازع. ليست حيوانات مدربة في البرية، لذا علينا أن نحاول التلصص عليها. طافت هيدر وبيرت بالبحر بحثا عن أي آثار حياة. إذا شاهدهما أخطبوط أولا يمكن أن يتموها قبل أن يرياه حتى. فجأة رصدت عينا بيرت الخبيرتان أمرا يتحرك، إنه أخطبوط النهار. السحابة السوداء أربكت مايك. لا يقوم حبر الأخطبوط بمهمة ساتر دخاني فحسب، فرائحته اللاذعة تضعف إحساس الحيوانات التي تفترسه وتبعد القروش عن دربه. على هيدر وبيرت أن يبدأ بالبحث من جديد.
شاهد بيرت أمرا تحته. هذه المرة ظل مايك على مسافة آمنة. بما أن مايك لاحق الأخطبوط ملاحقة ملؤها الحماسة، سعى الحيوان باستمرار إلى إيجاد مهرب في المياه الضليلة. وجد فجوة وخاطر بجلده ليصبح مطابقا للمرجان. وجدنا واحدا وصورنا بعض الأفلام الرائعة. لو كنت حيوانا مفترسا لشعرت بالارتباك، ولما عرفت أين كان ذلك الأخطبوط. لو كنت أصطاده لنجا مني. كان هذا مدهشا، وكان هذا يوم سعد. اجتمعت أنثى أخطبوط وعين أخطبوط. إنه الفريق الأفضل. الأمر بالغ الوضوح، ونستطيع رؤية الأخطبوط وتلك التغيرات، وهذا مذهل جدا. إنه فيلم رائع حقا. يسعدني وجود مايك هنا، لأنه لم يسبق لي أن تمكنت من القيام بذلك. إن أسرار قوة الأخطبوط الخارقة تكمن في جلده. لنفهم كيف يمكن أن يغير لونه في رمشة عين، يجب أن نعاين جسمه عن كثب. يتكون الجلد من أعضاء تدعى الملونات. تحتوي هذه على أكياس مليئة بواحد من 3 خضاب، أصفر أو بني أو أسود، وتحيط عضلات بكل كيس. بتقليصها يستطيع الأخطبوط أن يعدل حجم أكياس مختلفة وأن يغير لونه بالإجمال. لدينا صور الآن لأخطبوط يتموه في الميدان، لكن لإجراء أبحاث حول هذا النوع سنضطر إلى معاينته عن كثب. ونود الآن العودة لنرى إن كنا نستطيع الإمساك بأخطبوط وإعادته إلى المختبر لنتمكن من دراسة هذه الخلايا الملونة. للإمساك بها وهي على قيد الحياة يستعمل الرمح الثلاثي الأشواك. هذا تقليد قديم يعود إلى عهد الملك كامياميا. حين أتى الهاويون الأوائل إلى الجزر لم يكن يملكون الزجاج المغزول المتوافر لنا الآن. لم يكن لديهم سوى عصا. سأضربه ضربة خفيفة على رأسه وسيتسلق إلى أعلى الرمح، وحالما يفعل سأمسك بأقدامه وبالرمح وسأخرجه ببطء. من أجل الإمساك بواحد على هيدر وبيرت أن يبحثا عن أخطبوط في وكره. يبني الأخطبوط وكره من أنقاض الحيد، فيختبئ تحت قطع مرجانية كبيرة. إنه يقتات بالسلطعونات والقريدس، تاركا القشر خارج المدخل، مما يدل على أن البيت مسكون. لمحا ذراعا، فتقدم بيرت. يستخدم الأخطبوط كل وسائله الدفاعية، فيطلق الحبر ويلوي جسمه. لذا لم يكن من بيرت إلا أن أمسك بفمه لكي لا يعضه الحيوان. وأخيرا بات في الكيس. أمسكنا بواحد. حسنا، لنرى إن كان ذكرا أو أنثى. هذا ذكر، ونستطيع معرفة ذلك بواسطة الذراع الثالثة التي تدعى هيكتوكاتلس. نستطيع أن نرى أنها أسمك وأقصر من الأذرع الأخرى المحيطة بها، وذلك لأنه يتزاوج من خلالها مع الأنثى. لنعد هذا الذكر إلى المختبر. في مختبرها في جزيرة كوكونات تخضع هيدر مهارات التمويه لدى الأخطبوط لسلسلة من الاختبارات المضبوطة. تسمح لنا هذه الكاميرا برؤية الملونات على نطاق ضيق للغاية.
نعم، ممتاز. نستطيع أن نرى المجموعة البنية القاتمة، ثم نستطيع أن نرى القليل من الأصفر المحيط بها، وهذه هي الملونات. نستطيع أن نرى كيف تحصل هذه التغيرات الكبيرة في هذه الخلايا الصغيرة. هو سيقوم بالأمر بكل حماسة. نستطيع أن نراه يتمدد ويتقلص أمام أعيننا. حتى على هذه الرقعة الصغيرة من الجلد نستطيع أن نرى مئات الملونات. لنرى إن كنا نستطيع تركيز الصورة قليلاً. لهذا الأخطبوط 234 ملونة في المليمتر المربع. لكل نوع من الأخطبوط عدد مختلف من الملونات. في أعماق البحر لا تحتاج حقا إلى التمويه كما تفعل في الحيض. هذا أخطبوط النهار، وبما أنه يخرج في النهار لديه هذه الشبكة المذهلة من الملونات. يتحكم الدماغ فرديا في ملايين المكونات في كل جسم الأخطبوط، فهو يرى محيطه ثم يغيرها في الحال. إنه ماهر في التنكر. يظهر هذا الفيلم المدهش الذي صور بالقرب من جزر كايمان الكبرى كيف يستطيع الأخطبوط المذهل أن يخدعنا حتى نحن. يبدو هذا العمل مستحيلا إذا شاهدنا الفيلم من جديد وبطأناه وأعدناه إلى الخلف. نرى أن الأخطبوط يحتاج إلى أقل من ثانية للتلاعب بجلده بدقة بالغة. هذه المجموعة من الألوان تستلزم أكثر من الخضاب الثلاثة في ملوناته. للسماح للأخطبوط بالاندماج في ألوان الحيد الزاهية والباهرة يستطيع أن يقلص أكياس خضابه، كاشفا عن طبقة من الخلايا العاكسة تحتها. إنها تحتوي على بروتين عديم اللون وتقوم مقام مرايا مجهرية تعكس الضوء المصطدم بجلد الأخطبوط، موزعة إياه في كل الاتجاهات. هذا الحبار قريب الأخطبوط ويتقاسم معه طبقات الأعماق المتعددة الألوان والمدهشة. لكن لدى جلد الأخطبوط خدعة إضافية في طبقته الخارجية تؤدي دورا حيويا في تأمين تواريه عن الأنظار بطريقة ثلاثية الأبعاد. تضيف هيدر قطعا مرجانية كبيرة في خزان. نحاول هنا معاينة أخطبوط وهو يغير تركيب جلده. تريد أن تقيس إلى أي حد يستطيع هذا الأخطبوط أن يغير جلده. يكتسب لونا أفتح، لذا بدأ بالاندماج في المرجان هناك. في الواقع هذا مذهل حقا. فيما يشهق ويزفر نستطيع أن نرى نتوءات تبرز من أعلى رأسه. ها هي ذا. يقوم الأخطبوط برفع عضلات جلده ليتمكن من رفع هذه الحليمات، وهي اسم القرون الصغيرة على الأخطبوط من الخلف. لديه 2 فوق عينيه و2 على ردائه من الخلف، حتى إنه يستطيع رفع الجلد على أذرعه أيضاً. يرفع الأخطبوط حليماته 6 مليمترات عن جلده، لكن الصغيرة تفعل ذلك، أما الكبيرة فتستطيع رفع جلدها حوالي 2.50 مليمترا. تماما كما تستطيع تقليص أو تمديد العضلات المحيطة بالملونات، تستطيع أيضا تقليص أو تمديد العضلات على الطبقة العليا من الجلد حيث تقع الحليمات بغية تغيير تلك البنية. إنها طريقة أخرى لتشويش الحيوانات التي تفترسها ولحملها على الاعتقاد بأنها قطعة مرجانية. يوفر المرجان الستارة الخلفية المثالية للتمويه، فالألوان الغنية تسمح للأخطبوط بالتباهي بمجموعة كاملة من المظاهر الكاذبة. المياه المكشوفة هي المكان الأخطر بالنسبة إلى الأخطبوط، ويصبح التمويه عديم الجدوى في غياب المخبأ.
بدلا من ذلك تستخدم بعض الأجناس قدراتها على التنكر للهجوم وإخافة الحيوانات التي تفترسها. لكن ما يعرف بالأخطبوط المقلد يقوم بأكثر من تغيير لونه وشكله، فهو يغير سلوكه ليحاكي مخلوقات بحرية أخرى. هنا يسحب أذرعه ويعانق قاع البحر لكي يشبه سمكة مفلطحة. لم يكتشف الأخطبوط المقلد إلا منذ عقد من الزمن، وقد نكون شاهدناه على مدى قرون، لكننا حسبناه مخلوقات أخرى من الأعماق. يسمح الغطاء المتعدد الألوان الذي يتميز به الأخطبوط له بأن يزدهر في بحار تعج بالحيوانات المفترسة. قلة من المخلوقات الأخرى محظوظة لامتلاكها هذه القدرة المثيرة للإعجاب، لكن تلك التي لا تتمتع بها لديها استراتيجية بقاء مدهشة. تعرفوا بالأنقليس الكهربائي. يمتلك هذا الحيوان سلاحا فتاكا ليتقي شر الحيوانات المفترسة، فحين يتعرض لهجوم يطلق صاعقة كهربائية تدوخ فريسته. يعيش الأنقليس الكهربائي في الأنهار الاستوائية، يقتات بالأسماك الصغيرة، لكنه يقع هو نفسه فريسة حيوانات قاتلة بالفطرة كالتماسيح. إلا أن هذا الفيلم المدهش يشير إلى أن ضربة الأنقليس الكهربائي قوية بما فيه الكفاية لتسكت قلوب التماسيح. فيما يشن تمساح كايمان هجومه يبدو متجمدا، وقد صعقه التيار الكهربائي الذي اجتاح جسمه. لنعرف الحقيقة وكيف يمكن لحيوان أن يطلق صدمة كهربائية، سنتوغل في أعماق أدغال أمريكا الجنوبية. نحن في سورينام نحلق فوق إحدى المناطق الأنقى والأنقى من غابة المطر على الكوكب، إلا أنه نائٍ للغاية، لذا اضطررنا إلى استئجار طائرتنا لنبلغ، فالانتقال على متن طائرة سيسنا هو الطريقة الوحيدة للوصول إلى هنا. هذه رحلة ويل كرامبتون الرابعة والأخيرة إلى أعماق الأمازون، المكان الوحيد على الأرض الذي يعيش فيه الأنقليس الكهربائي. لقد وصلنا، سنهبط على مدرج على نهر كوبينامي، هذا من أفضل الأماكن للإمساك بالأنقليس الكهربائي. يهدف إلى قياس قوة ضرباته المميتة. إذا وصلنا للتو وأوقف التيار المحرك، هذا مكان نائٍ حقا، نحن في مجاهل الغابة ولا مجال للعودة، الأنقليس الكهربائي بانتظارنا. نحن محظوظون للغاية لأن السماء تلبدت بالغيوم، والواقع أننا هبطنا في الوقت المناسب وضبنا كل شيء بدقة، لكن لا أحد يعرف، فأنا إنسان وأقصر أحيانا. إذا نسيت أمرا ما فسيقضى علينا، إذ لا مجال لأن يعاد تزويدنا بالمؤن هنا. ستغادر الطائرة قريبا ولن تعود إلا لتأتي وتقلنا بعد 5 أيام. أتى ويل إلى محمية شلالات رالي الطبيعية. هنا يؤوي نهر كوبينامي الأنقليس الكهربائي. الأسماك من المخلوقات الوحيدة على الأرض التي تستخدم الكهرباء لتصطاد وتدافع عن نفسها. السبب بسيط، توصل المياه الكهرباء جاعلة إياها السلاح المثالي. في اليومين أو 3 أيام الأخيرة أمطرت وارتفع منسوب المياه ما لا يقل عن 2 أو 3 أمتار مقارنة بالأسبوع الماضي، ويعني ذلك أن الكتلة المائية توسعت حقا، وبدلا من أن تتركز حيوانات الأنقليس الكهربائي في النهر الرئيس ستنتقل إلى السهل المغمور بالمياه مما يصعب مهمتنا. هذا ما يسعى إليه ويل. ليس لديه سوى 5 أيام ليجد أنقليسا كهربائيا. لن يكون الإمساك بواحد سهلا، فقد حملت الفيضانات حيوانات الأنقليس الكهربائي إلى الانطلاق مسرعة إلى ضفاف نهر كوبينامي بحثا عن موطنها المفضل، البرك الراكدة والقاع الموحل.
قد نضطر إلى السير في جداول غابة المطر حتى نبلغ مستوى المياه الأقصى، ثم نبحث عن الأنقليس الكهربائي في الجداول المرتفعة، لذا سيستلزم ذلك السير وبذل جهود كبيرة. هذه مهمة خطيرة، فالعثور على حيوانات الأنقليس الكهربائي ليس كالصيد العادي، لا أحد يصطادها لأنها تروع السكان المحليين، كما أن قصص اختفاء أشخاص في هذه المياه تكثر. يبدو هذا الموقع واعدا، فهذا شلال رائع مزود بالأكسجين الذي يجذب الخبراء، ويأتي الأنقليس الكهربائي ليصطاد في أماكن عيش الأسماك. هذا هو الجهاز الأهم الذي سنستعمله للعثور على السمك الكهربائي. إنه صندوق مقاوم للماء صنعناه في المختبر، وهو موصول بسلك، ولدينا هنا على الطرف 4 أقطاب أو أسلاك مكشوفة سترصد الحقول الكهروسكونية للأنقليس الكهربائي في الماء. في الداخل المكبر الذي سيضخم الإشارة وينقلها عبر مكبرات الصوت لأتمكن من سماع تفريغ هذه الأسماك. من الواضح أننا سنواجه بعض الأخطار، فهي تستطيع أن تولد فولتية كبيرة للغاية. لحسن الحظ يسمح لي أيضا هذا الجهاز بالابتعاد إذا اقترب مني أنقليس كهربائي. سأشغل هذا وأبدأ بالتلويح به لأرى إن كنت أستطيع التقاط أي صوت. إنني أصغي إلى تفريغ الأنقليس الكهربائي. صوته مميز للغاية، وهو شبيه بفرقعة فشار في قدر وفي تكرار منتظم. كل أخدود على مسافة كيلومتر من نهر كوبينامي مليء بالماء، وعلى ويل أن يطوف فيها كلها حتى يسمع تفريغ الأنقليس الكهربائي المميز. لا شيء هنا على ما يبدو، لذا أظن أنه يستحسن أن أتقدم في هذا الجدول لأرى إن كنا نستطيع العثور على أي شيء فيه. يبدو هذا المكان ملائما. في الوقت الحاضر لا أسمع شيئا. هذا المكان عميق للغاية، لذا لا أستطيع التقدم. أظن أن المحاولة في موقع آخر هي الأمر الأفضل. سأبحث في أعلى مجرى النهر. غامر ويل متوغلا في الأدغال. ومع حلول الظلام في اليوم الرابع ظل مضخمه صامتا. إذا يبدو أننا عند طرف السهل المغمور بالمياه الآن، وها هنا موقع واعد للغاية. فهذه منطقة عميقة المياه ذات مدخل ضحل. في غالب الأحيان يخرج الأنقليس الكهربائي من الأعماق في الليل بحثا عن فريسة، ويطوف على ضفاف هذه الجداول والأنهار. هذا الجدول يمثل فرصته الأفضل. أظن أنني أسمع أمرا ما هنا. نعم، يزداد الصوت قوة هنا. نعم، تحت هذه الصخرة واحد بكل تأكيد. أستطيع سماعه بوضوح بالغ. هذا موقع رائع، لكن المشكلة هي أنها تختبئ تحت هذه الصخور الكبيرة، ولن نتمكن من الإمساك بها الآن. لذا يجب أن ننصب فخا، وهي ستخرج في الليل من هذه الفجوات وتنتقل إلى المياه الضحلة بحثا عن فرائس. لذا لدى عودتنا في الصباح يجب أن نتمكن من الإمساك بواحد. هل نضع فتحة الفخ هنا وندعه يتدلى هكذا؟ هذا كابوس الأنقليس الكهربائي، وهو فخ ننصبه في المياه الضحلة على طول ضفة الجدول، وسترشد هذه الجدران الثلاثة الأسماك بما فيها الأنقليس الكهربائي إلى الفتحة، وحالما يدخل فيها يعبر سلسلة من الأطواق فعنق زجاجة ليبلغ الطرف، وحالما يصل إلى الطرف لا يستطيع الخروج منه، ويجب أن يتدلى الطرف خارج المياه لسبب بالغ الأهمية. فالأنقليس الكهربائي يتنفس الهواء، أي إن عليه أن يتنفس الهواء، وإذا لم يفعل فسيغرق. لذا يجب أن نترك له مساحة ليخرج منها إلى السطح ويتنفس. صباح اليوم التالي عاد ويل إلى الفخ. يمكنني أن أسمع أمرا. نعم. أيمكنكم سماع هذا؟ أمسكنا بواحد. ها هو ذا. لابد أنه أتى ليلة البارحة وعلق في الفخ. لا شك أن طوله يبلغ 60 إلى 70 سنتيمترا. صار كل شيء كما كان مقررا. رائع.
لذا أظن أن علينا إخراج الشبكة ونقلها إلى الضفة، ثم سنضع الأنقليس في ذلك الكيس. سيكون بخير فيه. لننقلها. هذا فعلا أنقليس كهربائي. لا يترك ويل أي شيء للصدفة، وعاين الأنقليس على اليابسة. حسنا، ارتديت القفازين. ها هو ذا عند الطرف. انظروا إلى هذا الحيوان، الأنقليس الكهربائي الأمريكي الجنوبي. إنه حيوان رائع، لا يبالغ في الكفاح، لكن 80% من جسمه مكون من أعضاء كهربائية، وعضلاته قليلة مقارنة بالأسماك الأخرى، لذا لا يميل إلى التلوي كما يفعل الأنقليس بالعادة. أعتقد أن البعض يظن أنه مخلوق قبيح ودبق، لكنه بنظري حيوان رائع للغاية. إن مفتاح صدمة الأنقليس الكهربائي القوي يكمن تحت جلده. إذا نظرنا إلى الحيوان من الداخل نستطيع أن نرى بنيته الغريبة. تقع كل أعضائه الحيوية كالدماغ والقلب والكليتين في الجزء الأمامي من المخلوق، فيظل ما تبقى منه شاغرا ليؤوي مصنع الأنقليس الكهربائي. هذا العضو كناية عن أسطوانات صغيرة من العضلات، تولد كل واحدة منها جهدا كهربائيا صغيرا. لدى أنقليس كهربائي كبير تتصل حوالي 6000 من هذه الأسطوانات ببعضها البعض ككومة من البطاريات، وهي تجتمع لتشكل صاعقة هائلة. تغلف لفافة دهنية الأسطوانات لتعزل المخلوق وتحرص على ألا ينفق بفعل صدمته القوية. لدينا هنا بعض الأجهزة المتطورة للغاية وبعض الآلات الإلكترونية الباهظة الثمن. كذلك لدينا حوض مائي ضحل ورخيص، يصادف أن يكون الطريقة الأفضل للقيام بذلك في الميدان. ويل جاهز الآن لقياس فولتية هذا الأنقليس الكهربائي، وهذه هي المرة الأولى التي حاول فيها أحد القيام بذلك في الميدان منذ أكثر من 70 سنة. تولد حيوانات الأنقليس الكهربائي فولتيات مرتفعة للغاية. يجب أن نخرجه ونضعه على هذا السطح غير الموصل، فلا تتدفق الكهرباء إلا عبر هذين القطبين الإيجابي والسلبي. من الواضح أن التعامل مع الأنقليس الكهربائي ليس للمبتدئين، إنه حيوان خطر، لذا سنضطر إلى حماية أنفسنا. لهذا سأرتدي قفازين مطاطيين مخصصين للفولتية البالغة الارتفاع لإخراجه من الحوض. لو لم أكن أرتدي القفازين لكانت هذه العملية مزعجة للغاية. إذا بدأ بالتحرك فسنبقيه بشكل مستقيم هكذا. شكرا. سنقوم بوضع القطبين على رأس السمكة وذيلها. حسنا، هل يمكنك الإمساك بالقطب ووضعه ليكون على تماس مع طرف الذيل؟ عند الطرف. هذا ممتاز. سأضع القطب الإيجابي على رأسه. باستفزازه بضربة على رأسه أحاكي أمرا خطيرا، وهو سيتجاوب بتوليد هذه الصدمة العالية الفولتية. نعم، 492 فولتا، لا يتجاوز طوله نصف المتر، وحصلنا على 492 فولتا. المقبس في بريطانيا يولد 220 فولتا، وفي أمريكا الشمالية 110 فولتات. الصدمة معادلة لوضع أصابعنا في مقبسين بشكل متزامن، وهي كافية لقتل إنسان بالصدمة الكهربائية. أن يولد أنقليس بهذا الحجم 500 فولت أمر مذهل. تصوروا ما يمكن أن يولده أنقليس كبير للغاية. إن إطلاق 500 فولت من الكهرباء إنجاز هائل بالنسبة إلى حيوان. ليضرب ضربته بالقوة القصوى على كل واحدة من الأسطوانات 6000 على طول جسمه أن تطلق صدمتها في الوقت نفسه، لكن كل واحدة من الأسطوانات تقع على مسافة مختلفة من الدماغ.
للحرص على ألا تطلق الأسطوانات القريبة من الدماغ صدمتها قبل أسطوانات الذيل، للأنقليس جهاز عصبي مكيف تكيفا خاصا. إنه مجهز لكي تنتقل الإشارات التي تعبر مسافات قصيرة عبر أعصاب رقيقة فتبطئها، فيما أن الإشارات المتوجهة إلى ذيله تسلك الطريق السريع عبر أعصاب عريضة وسريعة. بهذه الطريقة تقوم كل الأسطوانات بالتفريغ في الوقت عينه. سر الصدمة المميتة التي يطلقها الأنقليس الكهربائي لا يكمن في الفولتية الهائلة فحسب، بل أيضا في نوع التيار الذي يولده. المثير للاهتمام في الصدمة هو أن للتيار مكونا إيجابيا فحسب، وهو تيار أحادي الطور ومباشر، ولا يحتوي على مكون سلبي يجعله تيارا متناوبا. الحيوانات أكثر حساسية، والاحتمال أكبر بأن يشلها حقل تيار مباشر. إذا يبدو أن الأنقليس الكهربائي طور تفريغا عالي الفولتية، لكنه يتمتع أيضا بميزات كهربائية تجعله أكثر فعالية في شل الأمور. هذا نظام دفاعي بالغ الفعالية. هذا ما حصل حين هاجم التمساح أنقليسا كهربائيا بكل غباء. شاهدت أفلام هواة تصور أنقليسا كهربائيا يشل كيمنا، لذا يبدو لي واضحا أن هذه الأفلام دقيقة وليست زائفة البتة. فالأنقليس الكهربائي يستخدم بشكل روتيني تفريغه العالي الفولتية في مواجهة حيوانات مفترسة كالكيمن والأناكوندا. يظهر فيلم الفيديو هذا التيار البالغ القوة يقتل كيمنا كبيرا. بدأنا للتو بفهم عالم الكهرباء هذا الذي كان مجهولا حتى إعداد هذا البحث. بكل بساطة الأنقليس الكهربائي منقطع النظير في مملكة الحيوانات في هذه القدرة على توليد فولتية عالية، فما من نوع آخر على الكوكب يستطيع توليد 500 فولت. الأنقليس الكهربائي ناج بالفطرة، فهو مجهز بسلاح كهربائي ليتقي شر الحيوانات المفترسة الأقوى في الأمازون. لكن قوة البقاء الأعظم قد لا تتمثل في القدرة على الاختباء أو القتل، فبعض الحيوانات تملك القدرة المذهلة على التجدد. لنأخذ مثلا السمندل. لهذا المخلوق الصغير القدرة على إعادة تنمية أذرعه وأقدامه وأجزاء من عينيه وحتى دماغه. يعيش السمندل في المناطق الرطبة، ويمسك بفريسته بمد لسانه الدبق بسرعة وسحب ضحيته إلى داخل فمه. لكن بيئته تعج بالحيوانات المفترسة كالأفاعي والطيور، لذا يصبح أحيانا الفريسة. بتجديد أقسام بالغة الأهمية من جسمه يستطيع السمندل أن يخدع الموت مرارا وتكرارا. إن فهم طريقته في إنجاز هذا العمل المذهل يمكن أن يسمح للبشر ذات يوم بأن يعودوا وينموا أقساما من أبداننا. لاكتشاف المزيد يجب أن نتجه إلى كاليفورنيا، التي يكشف فيها البروفيسور ديفيد غاردنر عن أسرار قوة السمندل الخارقة. ننظر إلى المستقبل في الطب وعلم الأحياء. إنها وجهتنا جميعا، لأن هذه الحيوانات تستطيع أن تتجدد وتجدد كل أعضاء جسمها. يدرس ديفيد نوعا من السمندل يعرف باسم أكسولوتل. إنه نوع من الحيوانات نجده في البرية في المكسيك، ويحتوي على الكثير من الخضاب. بعض من هذه الحيوانات الأخرى البيضاء تحول خضابها. هذه حيوانات أكسولوتل تتمتع بالصحة الأفضل في أي مكان في العالم. هذه حيوانات نستخدمها ونبرر استخدامها لأهداف اختبارية للخير العام والوعد بإمكانية تغيير نوعية حياة البشر. في بعض الأيام أنظر إليها وتفقدني صوابي، لكن الواقع هو أنها حيوانات مثيرة للإعجاب لأنها تملك سر التجدد. إنها ظريفة ولديها هذا الغبب المكشكش الصغير، ونود أن نكلمها ونسألها: أخبريني، كيف تفعلين ذلك؟ كيف تفعلين ذلك؟ سأخذ هذه الحيوانات إلى المختبر، وسأبدأ فورا بالاختبار، وسنرى إن كانت ستتجدد.
اليوم يشرع ديفيد باختبار ليدرس السرعة التي يعود بها أكسولوتل وينمي طرفا مفقودا. كل الأدلة في علم الوراثة الجزيئية تشير إلى أننا نتقاسم مع هذه الحيوانات جيناتها وآلية التجدد الجزيئية، لذا هذا سبب مقنع لضرورة تمكننا من القيام بهذا. السؤال المطروح هو: كيف سنكشف ذلك السر؟ ما هو المفتاح؟ هذا هو المفتاح. هذا هو الحيوان الذي يستطيع القيام بذلك. للكشف عن أسرار الأكسولوتل على ديفيد أن يحمل هذا الأخير على التجدد. يبدأ التجدد بالتسبب بإصابة، لذا سنبتر الذراع اليسرى. بعد إخضاع الحيوان لتخدير عام بدأ ديفيد العملية الجراحية. إذن سنقطع الأنسجة الناعمة، ثم يتوقف النزيف بسرعة فائقة. في حالة بتر لدى إنسان لا نستطيع القيام بذلك بهذه الطريقة لأنه سينزف حتى الموت. ثمة تعقيدات كثيرة لا تحصل لدى هذا الحيوان، لذا ما يفاجئنا هو أن الأحداث الأولى التي تحصل لدى هذا الحيوان والمختلفة عن تلك التي تصيبنا هي التي تسمح بحصول التجدد. يختلف البشر عن السمندل من حيث ردات الفعل حين تمنى أقسام من جسمنا بإصابات. تتشكل ندوب سميكة بسرعة للحقول دون نسف أبداننا، لكن هذا يمنع التجدد. لنرى رد فعل السمندل يجب أن نكبر هذا النموذج. إن ضغط دم السمندل منخفض للغاية، لذا حين يفقد طرفا تستطيع خلايا الجلد أن تعبر الجرح، خاتمة الجرح في غضون ساعات من دون حاجة إلى ندبة سميكة، ثم ترسل طبقة خلايا الجلد الرقيقة دعوة إلى القتال ترشد بها خلايا العضلات المجاورة إلى المنطقة، فتبدأ هذه في الحال إعادة بناء الطرف المفقود. لمراقبة تجدد الأكسولوتل يبني ديفيد منصة سيصور فيها الحيوان خلال الشهرين التاليين. سنبدأ بمجموعة الصور الأولى، وسنجمع كل هذه السلسلة ابتداء من نقطة الانطلاق هذه، وهي حين قمنا بعملية البتر. نحن جاهزون للبدء. أظن أنكم ستجدون الأمر مدهشا للغاية. سنصدق ذلك حين نراه، وهذا مثال كلاسيكي على ذلك. لو لم يكن لدينا حيوانات مماثلة ووقفت وقلت إننا نستطيع أن نتجدد، فسيجيبني الناس: أنت فعلا مجنون. لكن هذا ليس صحيحا، فهذا يحصل حقا في عملية أحيائية حقيقية. فبعض الحيوانات تجيد القيام بذلك، أما نحن فلا نستطيع، ولكن علينا أن نحاول. هذه صور طرف متجدد. في غضون 8 أسابيع فحسب عادت ذراع السمندل المفقودة ونمت. يكمن سر تعافي السمندل الخارق في خلايا جسمه التي تسافر إلى المستقبل. عقب البتر تعود الخلايا إلى وضع جنيني، والبرنامج الأحيائي الساري حين كان السمندل جنينا الذي جعل له ذراعين وأقداما يعود ليعمل. تنمو الخلايا العصبية والعضلات والأوعية الدموية مع الطرف المتجدد وتعيد الوصال التي كانت موجودة قبل البتر. السمندل ليس الحيوان الوحيد الذي يتمتع بهذه القدرة الفريدة. يتعمد أبو بريس التضحية بأقسام من جسمه ليخدع الحيوانات المفترسة، وهذا من وسائل الفرار الأكثر إثارة للدهشة في الطبيعة. هذا أبو بريس النميري، وهو أصغر حجما. هذه الحيوانات تكبر كثيرا، وعادة نجد هذا النوع في جنوب آسيا الوسطى في مواطن صحراوية. مقارنة بالعضاءات الأخرى، أبو بريس النميري بطيء الحركة، ولا شك أنه يستطيع تحمل الأمر بسبب طريقته الفريدة في مواجهة الحيوانات المفترسة. حين يمسك حيوانا مفترسا بالذيل يستطيع التخلص من هذا الذيل، وهذا بتر ذاتي. ليفهم تيم كيف ينجح ذيل أبي بريس في القيام بهذه المجازفة الخارقة، تعقبه بواسطة كاميرتين فائقتي السرعة قادرتين على التصوير بسرعة 500 صورة في الثانية.
سأقرص بلطف أسفل الذيل. أثار تيم هجوما فتخلى أبو بريص عن ذيله. تستطيعون أن تروا أنه انقلب بسرعة، وهذا مدهش حقا وغير متوقع. إنه يتأرجح ذهابا وإيابا. يستحيل متابعة حركة الذيل بالعين المجردة، لكن كاميرات تيم الفائقة السرعة تسمح له بأن يرى ما يحصل حقا. من الواضح أن هذا يلهي الحيوان المفترس ويوفر للعضاء متسعا من الوقت لتهرب. قد تبدو الحركة عشوائية بالعين المجردة، لكن بالسرعة الفائقة يكتشف تيم حركتين متميزتين للغاية. إنه يتأرجح إلى الأمام فالوراء ثم فجأة يقفز. انظروا إلى هذا، 1 2 3 4. لا يستطيع أي متزحلق أن يفعل ذلك. تأرجح إيقاعي من جانب إلى آخر، وحركات بهلوانية قد يبلغ ارتفاعها 3 سنتيمترات. هذا مدهش حقا. تستطيعون أن تتصوروا العناء الذي سيتكبده الحيوان المفترس الذي يحاول التهام هذا الذيل. يتصرف الذيل كحيوان يتحرك بسرعة لتتمكن العضاءة نفسها من النجاة. لحيوانات أخرى أقسام في جسمها تستمر في الحراك بعد قطعها، لكن ذيل أبو بريص فريد من نوعه لأن لديه حركتين مختلفتين للغاية. أعتقد أن قيام هذا الذيل بذلك حين لا يكون متصلا بالجسم مذهل حقا، وقيامه بذلك من دون دماغ أمر مثير للإعجاب. حين شاهدت وزملائي هذه الحركة على شريط الفيديو ذهلنا. نستطيع أن نرى هنا التأرجح إلى الأمام والوراء، لكن انقلاب الذيل وقفزه بهذه السرعة كانا مدهشين للغاية. لا نريد الجلوس والتأرجح إلى الأمام والوراء حتى إذا استطعنا التركيز عليه والإمساك بالذيل، لكن إذا تأرجح إلى الأمام والوراء وقفز ثم قام ب3 قفزات وانقلب، فلن نتمكن من أن نتنبأ بوجهة الذيل أو بحركته. إذا حاول حيوان مفترس الإمساك بهذا الذيل لحوالي 30 ثانية أو دقيقة، أعتقد أنه سيستسلم. قفزنا فرحا وشعرنا بحماسة كبيرة حين شاهدنا للمرة الأولى الشريط المصور. إن القدرة على التخلي عن الذيل ومنحه لحيوان مفترس للتمكن من النجاة من أساليب الحيوانات الرائعة التي تسير اليوم على وجه الأرض. وليس هذا فحسب، بل تستطيع أيضا تجديد ذيلها والقيام بذلك مرة أخرى حين تلتقي حيوانا مفترسا آخر في المستقبل. إن ذيل أبو بريص يخزن فائض دهون للأيام العقيمة حين يندر الطعام، لكن في أزمة يستطيع أن يتحمل خسارة ذيله وأن ينجو إلى أن ينمو ذلك الذيل من جديد. لا شك أن حيوانات كثيرة تتمتع بالقوى الضرورية لمهاجمة حيوانات أخرى وصيد فرائس، لكن القدرة على النجاة والهروب من حيوان مفترس وإلهائه بهذه الطريقة الذكية قدرة لا يمكن تجاهلها حقا. إنها الدهشة نفسها التي تدفع ديفيد جاردنر إلى العمل مع السمندل، ذلك المخلوق الذي يمكن أن تعود أسراره بفوائد بعيدة المدى على البشرية. أظن أن الناس يستطيعون أن يقدروا أهمية التجدد، فنحن نعيش ونتعرض لحوادث نستطيع إصلاح معظمها، لكن بعض الإصابات مؤذية للغاية وتؤدي إلى خسارة البنية والوظائف، وهدفنا هو إيجاد طريقة لاستبدالها. في النهاية نقصد أننا نستطيع إعادة تنمية ذلك العضو المفقود من الجسم، أو يمكننا التفكير في احتمال آخر إذا تضرر عضو في جسمنا أو أصابه خلل، وهو أننا نستطيع إزالته وترك آخر جديد ينمو. في مستقبل ديفيد لن تتمكن أطرافنا من النمو من جديد فحسب، بل إن مرضى السرطان سيتمكنون من أن يستأصلوا الأورام ويستبدلوا الأعضاء المتضررة بأخرى متجددة أيضا. لطالما كتب أشخاص عن ينبوع الشباب وفكرة الخلود، وهذا جوهر التجدد. لا تنفك الخلايا تصلح الأضرار، نتشاطر الجينات الأساسية، والسؤال ليس ما إذا كنا نملكها، بل كيف نستخدمها. للسمندل والأنقليس الكهربائي والأخطبوط قدرات مدهشة ساعدتها في البقاء رغم كل الاحتمالات. نمت أسرار بقائها على مدى ملايين السنين، وهي اليوم تكشف ببطء.
إنها توفر الفرصة المثيرة لأن نحظى نحن أيضا ذات يوم بقدرات الحيوانات الخارقة هذه.